عسلامة، مرحبا بكم في recette جديدة. اليوم باش نعملوا عجة بالكروفيت. ما نطولش عليكم ونتعداو طول طريقة التحضير. Pick up the phone. Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that Donc خديت المقله نتاعي وباش نحط الزيت. بالنسبة للزيت تحطوا حكاية 100 مليلتر هكاكا، 4 مغارف كبار، 5 مغارف كبار. My number one. وتوا باش نحط بصله مفرومه فرمتها كما تشوفوا هكاكا، ونخليهم يتقلاو دوبليش على نار هادية ولا متوسطه. I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. وتوا باش نحط الفلفل يتقلى معاهم. خديت انا قرن فلفل، انا خديت واحد برك على خاطر الفلفل اللي عندي حار برشا. Donc تنجموا تعملوا قرن ولا زوز قرون فلفل كيما تحبوا. نخليوهم يتقلاو شوية ونمشيو نحضروا الطماطم تاعنا. Donc نجموا تستعملوا يا اما طماطم كعبه كهو، يا اما طماطم معجونه كهو، والا زوز تخلطوا. بالنسبة لي انا باش نستعمل كان طماطم معجونه. كان باش تستعملوا طماطم كعب حطوا 4 كعبات طماطم ولا 5 كعبات طماطم كعب مقصوصين. انا هوني باش نحط مغرفه ونص كبار طماطم معجونه. كان باش تستعملوا طماطم كعب معاها تنجموا تحطوا طماطم معناتها مغرفه كبيرة طماطم معجونه وكعبتين طماطم par exemple. Donc انا ما عنديش طماطم كعب، هذاك علاش عملتها juste بالطماطم معجونه، اما هي معناتها طماطم كعب ياسر يبننها. وبالنسبة للطماطم معناتها يا اما تحطوها معناتها في معناتها تحركوها في كسمه، تحلوها في كسمه وتصبوها، والا تعملوا كيفي انا حليتها هكاكا بالكدا. وتوا ما تخليتها تقلي دوبليش دوبليش خاطر في صامت تحرق الطماطم. وتوا باش نزيد عليها حكاية كاس ماء ونخليهم معناتها يتقلب. C'est important راهو تحلوا الطماطم تاعكم في الماء باش ما تتحرقش. وتوا زدت 4 سنات ثوم رحيتهم بالكدا كيما ريتو. نحركو بالكدا وما نقويوش النار باش ما يتحرقش الثوم تاعنا، والفحات زيدا ما يلزمهمش يتحرقوا. وتوا باش نبدا نفوح. بالنسبة للتفويح حسب الذوق، donc هوني ريتو قداش حطيت ملح، تحطوا اكثر ولا اقل وتذوقوا انتوما وكيفاش تملحوا في العادة. تابلو كروية مش برشا، حطيت l'équivalent تاع مغرفه صغيرة تابلو كروية، و فلفل اكحل. بالنسبة للفلفل الاكحل تعملوا حسب الحرورية اللي تحبوا عليها. Donc انا هاكا فلفل اكحل فرشك ديما يبدا خير. وتوا نحركهم باش يدخلوا المكونات الكل في بعضهم، وقاعدة نسخن في الماء معناتها entre-temps باش نزيدها الماء. Donc ماء سخون كيما ريتو، والماء نزيد بشوية بشوية باش ما تبداليش جارية ياسر. تنوريكم معناتها ال consistance بتاعها كيفاش لازمها تكون. نخليوها تطيب على نار متوسطه، وكي تهز غلوه نسقطوا فيها les crevettes خاطر ما عندهمش يروح في ساعة ما يطيبوا. انا خليت كعبتين هكاكا بالقشره نتاعهم باش يصيبوا المطعم نتاعهم، خاطر بالقشره يبدا ابن معناتها المطعم اللي يصيبوه، وانتم الباقي قشرتوا. Donc كيما تحبوا راهو تنجموا تنحيوا لهم القشرة الكل، juste option هذيك. وبعد ما هز غلوه توا باش نزيد كعبات العظم. بالنسبة للعظم انا هكا نعمل لهم هكاكا نحلهم شوية على خاطر ما نحبش العظم يبدا ناقص طيب، معناتها نحبو طيب على الاخر. Donc بالنسبة للعظم كيما تحبوا طيبوه معناتها حتى لل consistance اللي تحبوا عليها. نعمل رشه كمون في الاخر، ما نحطش برشا كمون. Donc الكمون في الاخر ما تحطوش من الاول باش ما يمررلكمش. وتوا باش نغطيها ونخليها تطيب على نار هادية حتى لوين انا معناتها يظهر لي معناتها العظم ça va. Donc هذايا العجه نتاعي طابت، ما نحكي لكمش على الريحة نتاعها. تنجموا من فوق تعملوا رشه معدنوس كيما تحبوا، حصيل وتزينوها كيما تحبوا، وصحة وبالشفاء وشهيه طيبة. I look at you and it's easy to see.